خرجت هذه المرة نبدلها شويه، هاي نبدلو جو. هالعام انا retard، هيا المزية سناوني الجماعة في الطريق، هاي نتوكلوا على ربي ونبداو رحله جديده. ها صاحبي تاع اليوم، لا اللي نديرو معاه الرحلة اليوم. وين رايحين اليوم؟ وين رايحين؟ وين رايحين؟ رايحين لجيجل. ها؟ رايحين كوف العجيبة ولا حديقة. صاحب شاطر يا خوتي، قد رقد الكراي تمشي وحدها او ناض قيد نوض نوض قيد نوض نوض تلفت لنا الطريق. هاد المرة الرحلة مخالفة شويه، هاد الرحلة تقدر تقول عليها رحله عائليه، رحله مع العائلة التربوية اللي راني خدام معاهم حاليا. قبل العمل هذا كنت نخدم في بيت الشباب مدينة فرجيوه، وكانت عندي بزاف خرجات، وفي بيت الشباب تكوننا كمؤطرين وتكوننا درنا تكوين تاع الاسعافات الاوليه والفنا déjà الخرجات هذه. والخرجات هذه toujours ننصح بها، لازم يكونوا من زوج حتى الربعه des animateurs professionnels وعنده expérience، ويكونوا زوج ولا ثلاثة اللي دايرين ال formation تاع الاسعافات الاوليه. المفيد لحقنا الولاية جيجل، هبطنا كيما ال parc ومن بعد كملنا طريقنا للكهوف العجيبه. واش حبيت نقول لكم، كي تعودوا رايحين وقاصدين الكهوف العجيبه، كي تكونوا وكالة سياحية ولا رحله مدرسيه، لازم تجيبوا autorisation من العوانه، parce que كي تكونوا en groupe ما تقدروش تدخلوا الكهوف العجيبة وانتم ما جبتوش autorisation. هذه نوصي فيها، نوصي الجماعة سما اللي تروح en groupe، بالكم تروحوا بلا autorisation. وهنا لحقنا خاوتي لشاطئ الكهوف العجيبه، شاطئ عائلي مميز بكل المعايير خاوتي، فيه تنوع طبيعي مش normal، الغابة والبحر والواد. وزيد في الدخلة تاع الكهوف العجيبة تلقى هاد les articles تقدر تصور معاهم، دير des photos souvenirs فوق هذا الجسر القديم العتيق من العهد الفرنسي، وتقدروا تشريو les articles هادو يقعدوا كيما souvenir هكذا، قال باش تشفع على البلاصة هذه. L'essentiel الخرجه هذه واش عجبتني فيها؟ عجبتني فيها وكانت différente. انا موالف نخرج، قلت لكم من بكري كي بديتها في الكشافه كي كنت صغير، ومن بعد كنت نخدم مسرح، كنا نخدم مسرح في ولايات مختلفة، كنا نديرو هكذا خرجات، شاركنا في بزاف مهرجانات وطنية وكنا نمشي en groupe. Mais هاد المرة الحاجة اللي تولهت لها بزاف ان الفئة اللي صح محقوره في هذا الشيء هي العنصر النسوي كما نقولوا النساء و les femmes. والله العلي العظيم ما شفت عباد شغل soulagés في هذه الرحلة كيما هما، parce que الرجالة دوم دوم يخرجوا، دوم دوم يخرجوا، دراري صغار كيف كيف. Mais المراة اللي normalement نعطيوها حقها، وين نديوها لوسط الطبيعة، تشم شوية هوا، تبدل الجو، تخرج من الروتين تاع الكوزينه، واللي خدامه تخرج من الروتين تاع الخدمة والكوزينه. عاوتي دينا الدراري كاينه هنايا مع الواد هذا، تلقى شوية قروده، بلاصات هكذا وين يلعبوا دراري، درنا فيها باربيكيو شوينا تما، عيشناهم هاد الخرجه on dirait شغل كيما نخرجوا حنا شغل خلوي خلوي، ماشي تروح ال restaurant، لازم كلشي براري خاوتي. والله même دراري كانوا bien à l'aise، ريحوا. الحاجة اللي ساعدتنا هاد المرة كانوا معنا مؤطرات، هما معلمات ومراقبات. الخرجه عندها مليحة. مليحة مليحة ولا مليحة شوية شوية ولا مليحة بزاف؟ بزاف. واش رايك في البلاصة؟ Alors قولي واش رايك في الخرجه هذه؟ واش رايك في الخرجه هذه؟ مليحة شوية ولا بزاف؟ نزيدو نعاودوها ولا ما نزيدوش؟ نعاودوها. هايا خلاص. وهذه هي عائلة بوحنا مسعود، خدامة مع المعلمين مع المراقبين، كنا عائلة وحدة وكان جو خلوي خاوتي. Même la plage تاع الكهوف العجيبة بزاف محترمة وكبيرة وواسعة، وانا ما حملتش نشوف هاد la plage بلا ما نتحمس. ما كان عليا غير نهرب بوحدي باه ما يشوفونيش دراري يتنعدوا ينزلوا للماء ولا. عراك شفت البحر calme هكذا، ما كانش كيفاه ما ندخلش معاهم، ما كانش كيفاه. هيا فحت l'équipe مع الشيوخات الماء، هيا هذاك دارتي، وتكون هذه اول عومه لعام السنة. وبعد ما كملنا ليمنا كاع la poubelle تاعنا هكذا نبدلو destination. وبعد ما لايمنا كامل la poubelle نديو زوج كيران ونتجهو جهة حديقة أندرو للحيوانات. تما الدراري يزيدو يلعبوا شوية شوية حيوانات، يبدلوا جو، يحسوا باللي داروا خرجة. هكذا تخرج ال deuxième bus. وبعد ما لحقنا الحديقة تشوف السرور والبهجة اللي في وجه الدراري، والله حتى تفرح كي تشوفهم فرحانين تفرح. هذا هو شوية حيوانات عرفناهم بهم، قال هذه واش من حيوان، هذا واش من حيوان، راك تعرف ambiance الخرجة. جمال jamais شفت واحد كره حياته كيما هاد الجمل، والله يا خوتي غير الدموع هابطين من عينيه. même دراري صغار وروماركاوها، كره مسكين. imagine هكذا واحد في كاجا والغاشي يتمسخر به، normalement هو خلق في الطبيعة في الصحراء واش دير، هذه هي الدنيا. وهنا اتجهنا جهة السبع. السبع رحنا نديرو له ال formation باه نخرجوا له رانيا اللي فيه، وبعدا وراها رحنا لعند اكرام. اكرام هي النعامه، كانت مشي نفهم، فهمتش علاه. ايا عاودنا ورجعنا عند السبوعه هادو، تفرجنا شوية. والبلاصه اللي بزاف يحبوها الدراري هي مدينة الالعاب. هنا خوتي شغل طلقوا كاع la pression تاعهم. بعد التعب تاع ال journée هذه خص غير تريحها هكذا بال hamac في وسط الاشجار. راكم يسكسو شوية برك الدراري هذوك اللي يلعبوا لهم يعيطوا بزاف، نروبوزيو شوية ونكملوا معاهم ديك الساعة. الرحلة يا حصل ما بقاش، ناضك شوية نديهم يروحوا mais يجوزوا journée شابه، surtout هكذا نسا وتديهم الواد ومشوى، شغل عيشناهم الجو تاع randonnée، شغل كيما نخرجو حنايا. والله غير عجبهم الحال bien. الزبون عجبو الحال، عجبو الحال الزبون. ايوا جماعة سمحونا رانا خدامين وما تشغلوناش، ممنوع الجلوس بدون سبب. هكذا انتهت الرحلة، ان شاء الله تعجبكم. ننظموا لكم رحلات خلاف الايامات الجاية ان شاء الله. في اخر الفيديو قلت باللي نديرو لكم رحله واحدة خلاف، mais هذا من المستحيلات، لان الدولة الجزائرية منعت اي رحلات مدرسيه بعد الكارثة اللي صرات في الاطفال تاع المديه، ربي يرحمهم وربي يصبر والديهم. ومن هذا المنبر حبيت نحكي الناس اللي تخرج ودير des randonnées هكذا، ولا دير خرجات les agences touristiques، ولا يديروا des groupes ويخرجوا. سبحان الله حنا تكونا وكاين عقب stage 1 و 2 و 3 و 4 وعنده expérience كبيرة، ونديو معنا جماعة اللي تخدم la piscine، وما هناش قادرين نتحكموا في الوضع 100%. وال expérience اللي عقبناها مع بزاف دراري وما نعرفوش. كاين اللي يجي يبان له هكذا يدير رحله، هيا نديرو رحله والسلام عليكم ومشى وصاي، المفيد دراه. ربي يهديكم ان شاء الله.